بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا ملك يا مالك، سبحان الرؤوف الرحيم. يا مؤمن يا مهيمن، سبحان الرؤوف الرحيم. يا متكبر يا متجبر، سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا حنان يا منان، سبحان الرؤوف الرحيم. يا باعث يا وارث، سبحان الرؤوف الرحيم. يا قادر يا مقتدر، سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا بديع يا رفيع، سبحان الرؤوف الرحيم. يا مفيد يا مدبر، سبحان الرؤوف الرحيم. يا طالب يا غالب، سبحان الرؤوف الرحيم. يا وكيل يا كفيل، سبحان الرؤوف الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء، تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك.
ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا مفيد يا مدبر يا عدتي في شدتي، يا معيد يا مبيد يا عدتي في شدتي، يا حكيم يا قديم يا عدتي في شدتي، يا بديع يا رفيع يا عدتي في شدتي، يا منيع يا سميع يا عدتي في شدتي، يا وكيل يا كفيل يا عدتي في شدتي، يا قادر يا مقتدر يا عدتي في شدتي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك. عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث يا سابق يا صادق يا رازق يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث
يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. يا حكيم يا قديم يا رازق البشر، يا بديع يا رفيع يا رازق البشر، يا حنان يا منان يا رازق البشر، يا منيع يا سميع يا رازق البشر، يا وكيل يا كفيل يا رازق البشر، يا هادي يا بادي يا رازق البشر، يا ظاهر يا باطن يا رازق البشر. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا مفيد يا مدبر يا عدتي في شدتي، يا معيد يا مبيد يا عدتي في شدتي، يا حكيم يا قديم يا عدتي في شدتي، يا بديع يا رفيع يا عدتي في شدتي، يا منيع يا سميع يا عدتي في شدتي، يا وكيل يا كفيل يا عدتي في شدتي، يا قادر يا مقتدر يا عدتي في شدتي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم.
بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك. عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا ملك يا مالك سبحان الرؤوف الرحيم. يا مؤمن يا مهيمن سبحان الرؤوف الرحيم. يا متكبر يا متجبر سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا حنان يا منان سبحان الرؤوف الرحيم. يا باعث يا وارث سبحان الرؤوف الرحيم. يا قادر يا مقتدر سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا بديع يا رفيع سبحان الرؤوف الرحيم. يا مفيد يا مدبر سبحان الرؤوف الرحيم. يا طالب يا غالب سبحان الرؤوف الرحيم. يا وكيل يا كفيل سبحان الرؤوف الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا حكيم يا قديم يا رازق البشر يا بديع يا رفيع يا رازق البشر يا حنان يا منان يا رازق البشر يا منيع يا سميع يا رازق البشر يا وكيل يا كفيل يا رازق البشر يا هادي يا بادي يا رازق البشر يا ظاهر يا باطن يا رازق البشر. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث يا سابق يا صادق يا رازق
يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني.